السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في هذه القناة أوتو كريم لبيع السيارات. بالنسبة لهذا الفيديو ديال اليوم خصصتو جمعت فيه مجموعة من السيارات اللي مازال ما تباعوا، جمعتهم في فيديو واحد. هاد السيارات عرضتهم في القناة ديالي. وقبل ما نشوفوا هاد السيارات اللي مازال ما تباعوا، اللي باقي ما شاركش معنا يدخل يتابونا معنا وفعل زر الجرس ودير واحد لايك ان شاء الله باش غادي نستمروا. اول سياره اللي غادي نبداو بها هي المرسيدس 190 دي 2.5 لتر. مرسيدس 190 2.5 لتر في المحرك ديالها. هاد السياره نقيه بزاف، كما كتشوفوا معنا ما كاين لا بوراج لا والو. الموديل ديالها 1992 مديوانيه في 2003، مازوت، فيها 10 ديال الخيل وكتخلص في الضريبه 1500 درهم فقط. سياره نقيه بزاف، الصالون فيها مليح، ما كاين لا تقطاع لا والو. بالنسبه كتوضيح للناس اللي تيقولوا هذه السياره انها مدقوقه، ما يمكنش يكون هذا النقاء كامل وهذا الصلاح كامل في السياره. موديل ديالها 1992. مولاها كيقول بانه اي لا فيزيت بغيتي يمشي معاك فمرحبا. وبركه من التعليقات الخوت السلبيه، الناس اللي كتقول مدقوقه نحلف عليها ما نحلف عليها، خوت فمرحبا. اي واحد بغى يشوفها فمرحبا في اي وقت. بالنسبه لهاد السياره كيطلب فيها مولاها 60,000 درهم، 6 ديال المليون، وقابله للنقاش. والرقم الهاتف راه خليتوها الخوت في الفيديو الاخير. بالنسبه لهاد الفيات باليو مازوت، نقيه بزاف، ما فيهاش البوراج، فيها 6 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 700 درهم، مازوت. الموديل ديالها 2001. كما كتشوفوا معنا السياره نقيه بزاف، الصالون ديالها مليح، الفولون فيها اسيستي. بالنسبه للصالون ديالها نقي، البنوات فيها بربعه جداد، الجوينطات كما كتشوفوا فيها ملاحين. السياره جامي اكسيدون، ما كاينش البوراج، الصبيغه فيها مليحه، ما مشرطه ما والو. اللي بغى هاد السياره ان شاء الله غادي نخلي الرقم الهاتف ديال صاحبها في صندوق الوصف. ما عليك الا تكليكي على العنوان ويطلع لك الرقم الهاتف ديال صاحب السياره. اما الثمن اللي كيطلب صاحب السياره فهو كيطلب 37 الف درهم، ولكن اخوت السياره نقيه بزاف والثمن قابل للنقاش وللمفاهمه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اليوم جبت لكم سياره ايرناف. هاد السياره مازوت. قبل ما نشوفوا هاد السياره والرقم الهاتف ديال مولاها، اللي باقي ما اشتركش معنا في القناه يدخل يتابونا معنا وفعل زر الجرس ودير واحد لايك ان شاء الله باش نستمروا. هاد السياره اللي معنا ليرناف مازوت. الموديل ديال هاد السياره 1983 مديوانيه في 1991، فيها صبيغه زوينه نقيه. سياره امارش، فيها محرك مزيان، نقي، ما فيه لا فيماج لا والو. سياره خالصه، فيها الضرائب ديالها خالصين، لا فيزيت، كلشي خالص. سياره مولاها كيتحرك بها. فيها 6 ديال الخيل فقط، وريقات صغار، كتخلص في الضريبه 700 درهم. بالنسبه لهاد السياره كتواجد بمدينه شيشاوه. السياره نقيه كما كتشوفوا في الصوره، فيها صبيغه ما بيهاش، الفيروجات، الضواء والبنوات كلشي فيها مزيان. مول هاد السياره كيقول بان الثمن ديالها هو 1,180,000 ريال، وهذا الثمن قابل للنقاش. اللي بغى هاد السياره غادي نخلي الرقم الهاتف ديال مول السياره اسفل الفيديو، وكذلك الرقم ديال القناه الواتساب اللي بغى يتواصل معنا ولا يسخر الجميع. اما اللي بغى يدير اعلان على القناه ديالنا ما عليه الا يتواصل معنا على الرقم اللي غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو.
مالك الا تكليكي على العنوان وغيطلع لك الرقم الهاتف ديال القناه وكذلك الرقم الهاتف ديال صاحب السياره. لكم جوج ديال السيارات ممتازه للبيع. السياره الاولى اللي معنا هي فيات اونو مازوت. قبل ما نشوفوا هذه السياره والسياره الثانيه كيا ريو. اللي باقي ما اشتركش معنا في القناه يدخل يتابونا معنا وفعل زر الجرس ودير واحد لايك ان شاء الله باش نستمروا. بالنسبه لهاد السياره فيات اونو مازوت، كما كتشوفوا معنا النمرات ديالها هما في الصوره. مولاها دير لهم لا كريس باش ما يشدش فيهم البوراج، لان الفيات اونو معروفه بالبوراج. هاد السياره اللي معنا فيها 6 ديال الخيل وكتخلص في الضريبه 700 درهم. نوع الوقود مازوت. السياره ما بياش كما كتشوفوا في الصوره. هاد السياره جات بواحد الثمن رخيص، الثمن على حساب هاد السياره. كما كتشوفوا معنا السياره ما بياش قاضيه الغرض ديال الدراوش. جات بواحد الثمن هو 1,050,000 ريال، يعني الثمن ديال الناس البسطاء. شي واحد اللي كيقلب على شي سياره رخيصه وبغى يخسر عليها شي شويه ديال الفلوس يوقفها، فهاد السياره راه من ضمن السيارات اللي تنصح بهم. كما كتشوفوا الكاروسري ديال السياره مليح. البوراج ما كاينش في الطوله ديالها كما كتشوفوا. كلشي فيها امارش. الموتور فيها راه خدام امارش مليح. بنوات فيها مزيانين. الموديل ديال هاد السياره 1985 لاسيان، مديوانيه في 1994. كما كتشوفوا الصالون ديالها ما بيش. السياره مهم راه على حساب داك الثمن ديال 1,050,000 ريال، هذا هو الثمن ديالها. بالنسبه للناس اللي بغات تخسر شي شويه وتركب، راه السياره راه مزيانه. وهاد السياره كتواجد بمدينه سيدي قاسم، والرقم الهاتف ديال مولاها غادي نخليه في صندوق الوصف اسفل الفيديو. ما عليك الا تكليكي على العنوان ويطلع لك الرقم الهاتف ديال صاحب السياره. الكونسوماسيون ديال هاد السياره راه في بالكونسوماسيون 3.5% حتى 4%، ايكونومي اقتصاديه بزاف. كما كتشوفوا السياره راه ما فيتاش كسيده، جامي اكسيدون. الطابلو ديالها ما بيش كما كتشوفوا في الصوره. يعني السياره الا خسرتي عليها واحد شويه راه غادا توقف. الا خسرتي عليها واحد 2000 درهم ولا 3000 درهم، الدور بها الدور بالصالون المحرك، تعاود ليها سميتو البيبان ديالها توقفهم، راه السياره راه ممتازه. السياره الثانيه اللي معنا هي سياره كيا ريو. هاد السياره الموديل ديالها 2005، فيها 7 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 350 درهم. نوع الوقود ايسونس. فيها صبيغه ديال الدار. البنوات فيها مزيانين بربعه. البيبان فيها الكتريك. الفولون ديالها اسيستي. البنوات باقين جداد كما كتشوفوا في الصوره. الصبيغه فيها مليحه. الكوسانات فيها باقين نقايه. الصالون فيها باقي جديد كما كتشوفوا في الصوره. الطابلو ديالها مليح. الكيلومتراج هو كتشوفوه في الصوره 163 ألف كيلومتر. السياره مليحه. الكونسوماسيون ديالها متوسطه. فيها الكليمه. فيها كاميرا خلفيه. كما قلت لكم الزاج الكتريك، البيبان بربعه. الموتور فيها باقي مليح نقي. السياره كتواجد بالدار البيضاء سيدي معروف. بالنسبه للثمن اللي كيطلب فيها مولاها فهو كيطلب 36 ألف درهم، وهذا الثمن قابل للنقاش. و 306 هاد السياره مازوت، الموديل ديالها 1999، سياره اسيستي سونتراليزي، كتواجد بمدينه الدار البيضاء. سياره نقيه. الموتور فيها يلاه مبدل، محطوط فيها الموتور ديال البارتنير. الكونسوماسيون ديالها كيقول مولاها في بالكونسوماسيون. بالنسبه كيقبل التبادل بشي داسيا دوكير ولا شي كونغو باكرا. اما اللي بغى يشريها فالثمن هو 43 ألف درهم، وهذا الثمن ماشي فيكس قابل للنقاش. الله يسخر الجميع. بالنسبه للرقم الهاتف ديال هاد مول هاد السياره غادي نخليه كذلك في صندوق الوصف.
ما عليك الا تكليكي على العنوان وغيطلعوك ارقام الهواتف بجوج ديال هاد السيارات بجوج. الله يسخر الجميع. هاد السياره ايسونس. قبل ما نشوفوا المميزات ديالها والثمن ديالها، اللي باقي ما اشتركش معنا في القناه يدخل يتابونا معنا وفعل زر الجرس ودير واحد لايك ان شاء الله باش نستمروا في هاد القناه. بالنسبه لهاد السياره اللي معنا، رونو ميغان كاسكيت ايسونس، الموديل ديالها 2004. بالنسبه لهاد السياره فيها 8 ديال الخيل، كتخلص في الضريبه 650 درهم فقط. السياره باقا نقيه مليحه كما كتشوفوا في الصوره، فيها جوينطات الومنيوم، فيها فولون اسيستي، فيها زاج الكتريك، فيها كليما، تحديد السرعه، فيتاس مانييل 5. سيارة نقية مليحة توت اوبسيون. اما محرك ديال السيارة فيه 4 سيلندر، القوة ديالو كتوصل حتى ل 136 حصان. بالنسبة للطول ديال هاد السيارة فيها 4 متر و20، العرض متر و78. بالنسبة للبوا ديال السيارة كتوزن 1250 كيلوغرام. السيارة ثابتة في الطريق، فيها محرك مزيان نقي. بالنسبة لهاد السيارة كتواجد بمدينة سيدي سليمان. اللي بغى هاد السيارة غادي نخلي الرقم الهاتف ديال صاحب السيارة على الشاشة. السيارة كما كتشوفوا مليحة نقية، فيها الصبيغة ديال الدار، جات بواحد الثمن مناسب هو 43 ألف درهم، وهذا الثمن قابل للنقاش. السيارة نقية مليحة وما فيها حتى شي عيب. اللي بغاها الرقم الهاتف خليته في اسفل الشاشة. اما السيارة اللي معنا دابا هي داسيا لوجي، الموديل ديالها 2014. السيارة نقية بزاف مليحة، بقى جديدة السيارة، مولاها ما دارش بها الكيلومتراج بزاف، يلا ضاربة تقريبا واحد 62 ألف كيلومتر. سيارة مليحة، الصباغة ديال الدار كلشي ديال الدار. سيارة توت اوبسيون، فيها كليما، زاج الكتريك، فولون اسيستي، جوينطات الومنيوم، الصباغة ديال الدار. فيها 7 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 700 درهم فقط وريقات صغار. اما الرقم الهاتف ديال مولاها غادي نخليه على الشاشة، اتصلوا به والله يسخر الجميع. اما الثمن هو 105 ألاف درهم، يعني 10 مليون ونص، قابل للنقاش وللمفاهمة. اما هاد السيارة اللي معنا هي رونو 18 مازوت، فيها 8 ديال الخيل، كتخلص في الضريبة 1500 درهم. بالنسبة للثمن ديال هاد السيارة هو 7500 درهم. اللي بغى هاد السيارة يتواصل معايا ونعطيه الرقم ديال مولاها. شكرا لكم الخوت، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله، والله يسخر الجميع.